بيدور ويلعبها حلوة لصافي، العرضية فين؟ العرضية ورا متاخرة، واحمد يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد، جميلة ارضية زاحفه قاتله تسكن الشباك بهدف سادس لاحمد جمعه في هذا الموسم، وهدف للمصري البورسعيدي بيترجم تفوقه اللي بدا متاخر في الشوط الثاني لكنه كان اساسي في الشوط الاول. اذا احمد جمعه الهدف السادس له هذا الموسم مع الدقيقة 22 مع انتصاف. ادي هنشوف هنا التغيير، طلع حسن طارق ونزل اللاعب احمد الشيخ، لاعب ممتاز احمد الشيخ بيدفع بيه، انما حلوة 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 ملعوبه من صافي من اقصى اليمين وجايلها من اقصى اليسار، والهاني سليمان بيقول فيه، وهنا يعني